السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده. ومرحبا بكم مع لحظات مع نعيمه، فيديو جديد. بغيت اليوم نوجد معكم الملوي شويه غادا نديرو كبير. بالنسبه للعجينه انا هنا عجنتها، ما بغيش كتعرفوا عجين المسمن راه باين، ما بغيش نزيد نطول عليكم الفيديو. انا هنايا عجنت واحد نص كيلو. انا درت غير الدقيق بوحدو، مكانش عندي الفينو، درت غير الدقيق حتى هو كيجي. درت نص كيلو، درت معاه شويه د الملحه، واحد المعلقه صغيره ديال السكر سنيده، معلقه صغيره حتى هي ديال الخميره فوريه، ومعلقه ديال الخميره ديال بيكنج باودر ديال الحلوى. صافي هادشي اللي كاين هنا. عجنتها بالماكينه العجين دغيا كتسهل. وهنا عندي السميده اللي غادا نطلقها بها، وهنا عندي الزيت، وهنا عندي الزبده دايبه. صافي دابا نبدا معكم. بسم الله. اليوم ندير الفطور، نوجد معكم هذا المسمن يعني الفطور. يعني هاد الملاوي كيجيو كبارين على اللي سبق درتهم معكم ومختلفين. صافي انا هنا كنقطعهم هاي بيدي، نقطعهم على 4 المسمنات ونقادهم يعني قد. هاد المسمن كيجي جد رائع، خاصة ملي كديروهم كبارين شويه. نتوما كيف كتشوفوا العجينه يعني مرخوفه، ماشي يعني قاصحه، حتى الملوي كينجح معاكم. صافي انا هنا بعد ما قطعتهم كيف كتشوفوا معايا درتهم على شكل طولي. دابا غادي ندهنهم بشويه ديال الزيت، وغادي نديرهم في واحد البلاطو، نغطيهم بواحد البلاستيكه ونخليهم واحد 5 دقائق. غنتلاقاو يعني غادي نطلقهم معكم. كيف كتشوفوا نخليهم شويه يرتاحوا وغادي نطلقهم معكم. المهم كيف كتشوفوا معايا بعد ما خليت العجينه دابا ارتاحت، دابا غادي نطلقها معكم. بسم الله. غادي ندير الزيت هو الاول، يعني كنطلقها كامله بحال اللي كنطلق المسمن يعني الرغايف. انا هادو غنديرهم ملاوي. صافي كيف كتشوفوا كنطلقها مزيان.
كان ما كتبانش لكم مزيان نزيد نبينها لكم. كنتنيها هاد الثانيه وكنزيد نتنيها الثانيه. راه هاد الملاوي كيجيو جد رائعين. كتشوفوا راه كنطلقوهم مزيان. صافي دابا غادا ندير لهم الزبده وغادا ندير لهم يعني السميده. تقدروا تعوضوا السميده بالفينو. نطلقها مزيان باش كتجيني مورقه. المسمن كيجي مورق وكيجي زوين. انا وضحت لكم الفيديو هذا اكثر. صافي دابا غادا ندير السميده. غادا ندير الزبده وانا كنتني الملوي ديالي كيف كتشوفوا. ندير السميده كندير الزبده. راه الفيديو كيوضح كلشي كيفاش كيجي هذا المسمن. وانا كنتنيها. ندير السميده كندير الزبده. صافي كيف كتشوفوا معايا انا هنا كنجمعها وكنطلقها. كنخليها يعني فوق سطح العمل حتى كترتاح. كنولي كنديها بيدي كنرجعها باش كتطلق بحال هكا. دابا انا هذه نخليها هنايا ونجيب واحده اخرى نطلقها بحالها نفس اللي طلقتها يعني بالزيت. هاد الملاوي راه ما تشبعوش منهم الا جربتوهم دغيا كيوجدوا.
انا كنتني وانا كنطلق نفس الوقت حتى كيمشي. كيف كتشوفوا واحد غير كيوجد. كيف كتشوفوا معايا هاد الملاوي بالنسبه للكسكروط بالنسبه للفطور كيجيو رائعين، كيجيو مرقين. هاد الملوي سميتو الملوي المزاوط، يعني بحال اللي كتطلقوه نتوما كتزاوطوا في الملوي، يعني قدام باش نوضح لكم اكثر. صافي كندير الزبده مع السميده وكنولي نزيد طبقه فوقها كيف كتشوفوا. نزيد لكم كثر تشوفوا هاد كثر. انا شحال هادي ما وليت نزلت لكم شي فيديو، انا طولت. صافي درتها نفس اللي درت الاولى. المهم غادا نكمل الاخرين وغادا نتلاقاو. انا وريتكم كيفاش كنديرو هاد الملاوي. بالنسبه للملويه هاد الاولى هي بدات كتطلق كيف كتشوفوا، باش ملي كطيب كتجي مورقه نفس الوقت طايبه مزيان. كيف كتشوفوا معايا بعد ما كملتهم كاملين دابا غادي نوريكم كيفاش كنلويها على يدي. هانتوما كيف كتشوفوا راه بعد ما ارتاحت لويت هذه على يدي، وهذه الثانيه حتى هي بدات طلقت، غادا نلويها حتى هي على يدي وغادا نكمل الاخرين ونبدا نطيبهم معكم. كيف كتشوفوا في كنلويها على يدي يعني بالزربه. هذا الملوي ما فيهش زعما تماره دغيا كيوجد. نتوما كيف كتشوفوا صافي هذا هو الملوي ديالنا. نبدا نطيب ونتلاقاو. هنا كيف كتشوفوا شعلت البوطه ودابا غادا نبدا نطيب معكم الملوي بعد ما يعني تطلق ارتاح. غادا نبدا نطيبو معكم. بسم الله. ضروري تقرصوها في سطح العمل، عاد ديروها في المقله. صافي هنا بعد ما قرصتها مزيان دابا غادا ندهن المقله بشويه الزيت وغادا نقرص فيها هاد الملويه. غادا نزيد نقرصها يعني في المقله.
وقرصوها حتى من الوسط باش ما تجيش ليكم غليظه وما طيبش. صافي نتلاقاو. كيف كتشوفوا معايا دابا غادي ندهن شويه بالزيت وغادي نقلبها، يعني مازال خضره. يعني باش كيجيو هذوك كتجي طايبه مزيان وكيجيو مفتوحين هذوك الخويطات ديالها. صافي كنبقاو نديوها هكا كندوروها في وسط المقله باش كيدخل لها الطياب وكتجي مفتوحه من الداخل. كيف كتشوفوا راها مفتوحه من الداخل. الملوي راه كيجي رائع واخا ما فيهش شي تماره، غير كيتطلق. غادا نولي نقلبها باش طيب يعني من السفلي ديالها. كيف كتشوفوا راه الوجه ديالها تحمر، جات رائعه. صافي انا هنايا طيبت الاولى، دابا غادا نقرص معكم يعني الثانيه. كيف كتشوفوا كنقرصها مزيان في السطح العمل، عاد كنديرها في المقله. صافي كيف كتشوفوا رانا قرصتها ونتلاقاو بعد الطياب. هذا هو الملاوي ديالنا بعد ما طيبتهم كملتهم. كيف كتشوفوا معايا جاو رائعين، جاو غزالين كاملين بيهم، ونفس الوقت انا قلت لكم مفتوحين من الداخل. كيف كتشوفوا جاو ممرقين، كتسمعوا القرمشه ديالهم. المهم الى عجبوكم بارطاجيهم مع صحابكم ومع كاع احبابكم، وديروا النجيم وضغطوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. نوريكم ملوي من الداخل كيفاش جا مورق. هذا الملوي هذا كيجي جد جد رائع. المهم الا عجبكم كتبوا لنا شي تعليق يكون زوين، نزيد لكم الكاميرا اكثر.